مرحبا متابعينا، اليوم حنسوي الكليجة بطريقة بسيطة. هنا عندنا 3 كواب طحين زائدا كوب سمنة أو زبدة أو بالنص، وهيل وشوية خمرة، وإضافة من يعني بسيطة أنا حطيت حليب بودرة وشوية كاسة لبن وعجنتها وصارت عندي بهالشكل. توني عجنتها هنا عندي. هسه هاي هسه بدي اشكل وياكم. عندي تمر، حشوة تمر، هاي هالشكل تمر، حطيت له سمسم وعجنته شوية بالزبدة على نار خفيفة. وهنا عندنا جوز وشوية شكر وشوية هيل. افتحها وياكم. هاي هنا عندنا فتحتها وعدلت الحواف اطراف مالتها. اخذ بايدي تمر، بهالطريقة. ونقطعها. تصير عندنا هنا بهالشكل الطولي طولاني. نقطع الزايد من هنا، عدل الأطراف، ونقطعها مثلثات. بهالشكل. هاي هنا عندنا دوائر فتحناهن، هسه راح نبدي نشكلهن بالجوز. هنا نحط عليها شوية جوز، حسويلكم اياها. اول شي نكبسها منا ونكبسها منا، صارت عندنا موديل بهالشكل. وهاي هنا هم عندنا موديل ثاني. هاي عندنا شكل ثاني. وهاي النتيجة حبايبنا، كملنا الكليجة. أتمنى تعجبكم ويا استكان الشاي، إن شاء الله تجربوها، والتقيكم بفيديو جديد.